بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مقام الرسل ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. الله ما شاء الله حلو ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حياتك. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. الله الله
وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول اللهم حياك الله. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله ما شاء الله. الله ينور عليك يا سيدي. وكان الله بكل شيء عليما. الله ما شاء الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله عمل سيكا ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله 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 الله. حركت وزينت ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله ما شاء الله. امين امين سبحان الله. الله يطول عمرك. امين. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. الله الله الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. ما شاء الله. اذكروا الله. اذكروا الله. اذكروا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا. جميل. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يا الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله. وأعد لهم أجرا
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين. ولا تطع الكافرين والمنافقين ما شاء الله. جميل والله جميل حلو. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عليهم وتوكل على الله.
شاء الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. والله أكبر. والله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. الحمد لله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. والشمس وضحيها والقمر ذات الرواح والنهار إذا جليها والليل إذا والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها. سبحان الله. سبحان الله. الله يفتح عليك. الله أكبر. ما شاء الله. قد أفلح من زكيها. قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها. جميل والله جميل. ما شاء الله. كذبت ثمود بطغويها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها فكذبوه فعقروها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. ما شاء الله الله الله. حياك الله. الله الله. اقرأ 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 وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله الله. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. हज़रत के लिए अल्लाह की किबरियाई बयान कीजिए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला कारी साहब को